بالنسبة للناس اللي كيعانيو من الكحة أولا من السعال الحاد، من ضيق التنفس، من الزكام، من دوك الحالات ديال البرد، الناس اللي عندهم المشكل ديال الربو أولا المشكل ديال الجيوب الأنفية، الناس اللي المناعة ديالهم ضعيفة بزاف. اليوم جبت لكم وصفة اللي كتقوي المناعة بواحد الشكل اللي مذهل، الوصفة اللي غادي تخليكم يعني تستغناو نهائيا عن الأدوية. هاد الوصفة إلا درتوها وكانت عندكم في الدار، مستحيل ومستحيل ومستحيل تمشيو للطبيب. وصفة يعني كنز غادي يكون عندكم في المنزل ديالكم إلا درتو هاد الوصفة هادي. وصفة اللي كتعالج الكحة وكتعالج داك الضيق ديال التنفس بالنسبة للناس اللي عندهم المشكل ديال الجيوب الأنفية أولا الربو، الناس اللي عندهم ديك التعفنات الصدرية، الناس اللي عندهم المناعة ديالهم هابطة بزاف. هاد الوصفة كتأتاكي الفيروسات، يعني كتحارب الفيروسات وكتقوي المناعة بواحد الشكل اللي عجيب سبحان الله. الوصفة سهلة وبسيطة، وهاد الوصفة يعني عن تجربة أنا مجرباها وعن تجربة شخصية غادي نبارطاجيها معكم. بغيتكم حتى نتوما ما تخليوهاش توقف عندكم، بارطاجيوها الماكسيموم توصل لأكبر عدد من الناس، خصوصا وأن هذا الفصل هذا كلشي مريض، ممكن ديروها حتى للوليدات ديالكم، ممكن يديروها الكبار والصغار. وصفة سهلة وبسيطة وغادي نبداو على بركة الله. الوصفة أول حاجة غادي نحتاجو التين أولا الشريحة. التين اللي سبحان الله واحد المكون اللي فيه فوائد عجيبة. التين اللي غني بزاف ديال الفوائد، وهو يعني تيعزز لينا المناعة ديالنا، كيقوي لينا المناعة ديالنا. كناخدو واحد الكمية ديال التين كيف ما كتشوفوا معايا، واللي غادي نغسلوه مزيان ضروري من دوك من يعني من التراب، من الغبرة، من أي حاجة ضروري، يعني غنغسلوه في الأول كيف ما كتشوفوا معايا. وغادي ناخدو ديك الكمية ديال التين اللي غسلنا، كنغسلو غير بالزربة، يعني ما كنخليوش في الماء واحد المدة طويلة، نشفوا داك الكمية ديال التين. وما تنسونيش من واحد لايك للفيديو، بغيتكم كاملين تشجعوني بلي لايك ديالكم راه التفاعل طايح. ما غتخسروا والو، غير غتضغطوا على داك الزر ديال اللايك وهكا غتكونوا شجعتوني. وكذلك ما تنسوش تخليو لي الآراء ديالكم في التعليقات بعد ما تجربوا إن شاء الله هاد الوصفة، وخليو لي من أي بلد كتابعوني وكذلك الاسم ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف. غناخدوا هاد الكمية ديال التين غادي كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد ما نشفنا التين ضروري كنحيدوا ليه هاد العويدات وتن تنقطعوه، كنقطعوه على زوج كيف ما غادي تشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. غادي نستمر حتى نكمل هذه الكميه هذه. ولا بغيتوا شي وصفه مرحبا، خليوها لي اسفل الفيديو في التعليقات، كتبوا لي الوصفه اللي بغيتوا وان شاء الله نشارك معكم جميع الوصفات. غادي نستمر حتى نكمل ومن بعد غادي نرجع معكم. هنا من بعد ما كملت ديك الكميه كيف ما كتشوفوا معايا، غادي ناخذ المكون الثاني اللي هو الثومه. غناخدو الثومة اللي كتكون حمرا، راها فيها الدواء، فيها العلاج. الثومة هي واحد المصدر ديال الفيتامينات. الثومة كتحارب الفيروسات. الثومة مزيانة بزاف، خصوصا يعني هاد المشكل ديال البرد، مزيانة بزاف لأنها كتقضي على دوك التعفنات، كتقضي على دوك يعني الكحة، أي حاجة يعني كاع دوك التعفنات ديال الصدر كتقضي عليهم التومة. كناخدو هنا واحد 8 الفصوص ولا 7 الفصوص ديال التومة كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد تنقسموهم غير هكا على جوج، وغادي نضيفوهم على على ديك التين. وهاد الوصفة عندها بزاف ديال الفوائد من غير يعني هادشي ديال الكحة والبرد وهذا. مزيانة مزيان يعني التين، لأنه تينقص النسبة ديال الكوليسترول في الدم كيف ما كتعرفوا، غني بالألياف، تيقلل من الأمراض ديال القلب، يعني مفيد بزاف التين، فيه الدواء ومذكور في القرآن الكريم سبحان الله، لأنه فيه فوائد كثيرة وفوائد عظيمة. من بعد غادي ناخدو القرنفل. القرنفل اللي خاصكم تعرفوا هو أنه
مفيد بزاف. والدراسات اللي دارت على القرنفل سبحان الله تبتات بأنه كيعزز المناعة بواحد الشكل اللي هو مذهل. تيساعد في التخلص من السعال والعدوى الفيروسية، الالتهابات ديال الشعب الهوائية، الجيوب الأنفية، الناس اللي عندهم جيوب أنفية، المشاكل ديال الربو، مزيان بزاف وتيقوي المناعة. تناخدو واحد تقريبا معلقة صغيرة ديال القرنفل كيف ما شفتوا معايا، واحد المقدار هكا ديال القرنفل، غير ما تكتروش بزاف. كنضيفوه على دوك المكونات اللي وجدنا من قبل. كيف ما كتشوفوا معايا القرنفل راه مفيد بزاف ومزيان. مزيان حتى دوك التشنجات، التشنجات اللي كتكون عندنا في الصدر ديالنا، ومسكن للآلام. هو تيعطي واحد الراحة للصدر. يعني الناس اللي كتبقى تكح تكح تحت الصدر ديالها كيولي تيعطي هذاك الآلام. القرنفل مزيان، وحتى مزيان حتى لداك الضيق ديال الصدر والالتهابات وداك التورم. هو كيخفف من داك الالتهابات وداك التشنج اللي كيوقع في المجاري يعني التنفسيه اللي كتكون ضيقه، والمشاكل ديال الربو. من بعد تنضيفوا زيت الزيتون، واحد الكميه ديال زيت الزيتون على حسب المقدار اللي بغيتو نتوما ديروا. كاس صغير، كاس كبير، المقدار اللي بغيتو. كتضيفوا زيت الزيتون عادي، زيت الزيتون كطيفوه وكتخلطوا هاد المكونات كيف ما كتشوفوا معايا صافي. وكتغطيو عليهم بلا ما ديروهم في الماء سخون، بلا حتى شي حاجه. كتغطيو عليهم وراهم تيطلقوا بوحديتهم. يعني نهار على نهار هاد الوصفه كتطلق، يعني هاد الوصفه ما كتخسرش، كتبقى ما كتخسر ما والو ومزيانه بزاف. كت يعني كتطلق نهار على نهار. وغنقول لكم كيفاش غادي تبداو تستعملوها ان شاء الله. اول حاجه من بعد ما غديروا هذه الوصفه غدوز واحد 3 ايام هكا، بداو كتستعملوها. ممكن تستعملوها من لا غداريه، ما كاينش المشكل. اول حاجه غتبقاو تاخذوا معلقه قبل الفطور، معلقه قبل الغداء، معلقه قبل العشاء. الكبار والصغار ممكن تعطيوها حتى للصغار، مزيانه بزاف. آه، بالنسبة لهاد الزيت راها زوينة، تبقاو دفيوها وديروا بها واحد التدليك للصدر. يعني التدليك مثلا الاطفال الصغار اللي كيكون ضربهم البرد، كيكونوا مخنقين، الوفات ديالهم تيسيلوا، الصدر ديالهم يعني مزير. كدهنوا بها الصدر، يعني كدفيوها، كتاخذوا واحد الكميه وديروها في شي حاجه وكتسخنوها وقبل النوم. يعني هذا الشيء قبل النوم، يعني ماشي في النهار. يعني حتى الوليد كيبغي ينعس وحتى الكبار، يعني حتى تبغيو تنعسوا تكونوا غادي تدخلوا للفراش ديالكم عاد تديروا هاد العمليه هادي. كدلكوا بها الصدر ديالكم مزيان. هاد الزويته اللي فيها الثومه، فيها القرنفل، يعني فيها داك التين، تاخذوا غير الزيت كدهنوا بها مزيان الصدر ديالكم وكتنعسوا. راها يعني سبحان الله الرحمه ديال سيدي ربي كتنزل. كتعالج يعني الصدر، كتصبحوا بخير. يعني كدهنوا بها الصباح وكتشربوا منها ديك المعلقه الصباح، راه كتصبحوا بخير. ديك الكحه كتزول، كاع داك الصدر اللي كيكون مزير ودوك التعفنات كلها كتزول باذن الله. هاد الوصفه مزيانه بزاف، كنت غادي نبارطاجيها معكم بما ان بزاف ديال التعليقات صراحه كيوصلوني على هذا المشكل ديال الكحه. شي وصفه طبيعيه وامنه وما كاينش ما احسن من هذه الوصفه هذه. انا متاكده انكم غتجربوها وغترحموا لي عليها الوالدين. جربوها وخليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات. وشكرا لكم بزاف بزاف. هنا وصلت لنهايه الفيديو. في امان الله.